ونقولوا صباح الخير، صباح النور، صباحكم ورد وياسمين. إن شاء الله نهاركم زين، وإن شاء الله راكم في خير ونعمة يا ربي. جيتكم في نهير محليه دافي وسخون، شمس والسماء صافية كما تشوفوا البنات في الجردة على الصباح هكا، ونشرف القهوة وريحة الياسمين تفحفح من غادي كما تشوفوا البنات. نهير محليه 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 يهبل البنات، السماء صافية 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 ما نحكي لكمش. كما تعرفوا معروف على جماعة الجنوب الشمس متاعنا في الشتاء راهي محلاها محلاها ودافية، وعنا أجواء في الشتاء راهي مش normal. اللي يحب يزور توزر عنا أجواء في توزر في الشتاء راهي مش normal. إن شاء الله قسمكم في الجنة البنات، وكملوا معايا الفيديو للآخر، وما تنسونيش في ال j'aime وفي ال commentaire وفي l'abonné البنات، وإن شاء الله نهاركم زين. نبدأ بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. البنات نبدو قهوتنا كالعادة البنات. كما تعرفوني البنات قهوتي ديما نطيبها في ال cafetière، نعمل الحليب ومن بعد نصب البن. ما recette هذه ما نبدلهاش جملة، خاطر قهوة تجيني بنينه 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 مش normal. ما نعملش الماء وبعديك نعصر القهوة بالبن وبعديك نغلي الحليب وحده ونصبه في القهوة، لا نعمل في بلاصة الماء direct الحليب. فما شكون قال لي ريت يعني تفرقع عليا ال cafetière، انتي سكرها بالقدا، علاش باش تفرقع عليك ال cafetière؟ تتعدى قهوة بنينه بنينه ما نحكي لكمش البنات. راني جيتكم اليوم بالفيديو متاعي، عندي مده ما صورتش، وجيتكم بطاقة ايجابية البنات، شحنه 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 ما نحكي لكمش. ان شاء الله يا ربي حني تتبعوني وتتبعوا فيديوهاتي وتكملوا معايا الفيديوهات للاخر باش نكمل نفعل القناة متاعي عن قريب ان شاء الله، وهكاك نتواصلوا مع بعضنا. كما تشوفوا البنات لهنا عملت القهوة متاعي وعندي خبزة جاتو طيبتها قبل بنهار البنات، راهي بنينة بنينة قد ما نحكي لكم على بنتها ومش وما نوفيش البنات، خاطر اول باب ما هيش مكلفة، اقتصادية وبنة فيها مش normal، تصلح متاع راس العام. اول ما روحت من بعد ال formation direct الصغار شافوها عندي في التصاور في ال portable، قالوا لي ما يلزم الطيب هنا، واللي الطيب تاني لازم ناخذ لهم بالخاطر بحكم توا يعدوا في الامتحانات. ربي ينجح صغيراتنا وربي ينور لهم بصيرتهم، وربي يا ربي يهديهم وربي ينجحهم يا ربي حن، وربي يسهل لهم كل ما هو صعيب في الامتحان، قولوا امين. الحصيل البنات كملنا لهنا الفطور متاعي، هاني قاعدة نشرب. أنا بطبيعتي ما ناكلش السكر، أما هلا غالب الخبزة هذه ما خلتنيش نصبر. أول باب ما هيش حلوة، الجنواز متاعها مش normal والله يا البنات، ما هيش حلوة حتى الطرف والله. تعرف ماني بنينة الصراحة، مش على خاطر أنا طيبتها نشكر في روحي ولا نقولوا شكر روحه متعدي من هنا لا، الخبزة بنينة الصراحة. واللي طيبتها لنا في ال formation يرحم والديها، علمتنا برشا حاجات، وعلمتنا ال crème au beurre، وعلمتنا كيفاش نعملوا الجاناج نتاع الشوكولا، وعلمتنا génoise chocolat وحدها، جنواز نتاع الشوكولاتة وحدها، و génoise ال vanille وحدها. كل حاجة كل واحدة بال recette نتاعها البنات. ان شاء الله تو نعمل لكم في الفيديوهات القادمة برشا ريسيتات نتاع جنواز يصلحوا لكم للراس العام بقدرة ربي. او باش نوري لكم الخبزة لهنا كيفاش كانت وقصيت منها برج لهنا. هذيك راه بعد ما كلوها، هذيك قبلها بليلة كلوها، بقالي tranche للصباح لي انا هزيت منه شوية هاكم تشوفوا. الحصيل البنات نرجعوا الامتحانات توا البنات اش عاملين الامهات في الامتحانات ومع الصغيرات والتحضير الدروس وكذا. الله المستعان، وربي يعين كل أم تخدم، خاصة surtout تخدم البرة وفي الدار ومع الصغار، ربي يعينها بصراحة. زادة حتى اللي قاعدة في الدار حتى هي ربي يعينها، حتى هي راهي تكون منهكة برشا وضغط نفسي ما بين الدار وما بين الصغار وبرشا قضية مسكينة حتى هي اللي قاعدة في الدار. الحصيل البنات هنا خبزة الجاتو حاجة واحدة ما عملتهاش خاطر نسيت ما خذيتش ال اسمه يا ربي حني. والله نسيت اسمه، اللي يعملوا به، يا ربي حني والله نسيته، نعملوا به ال ganache احنا، والله حتى نتذكروا البنات، نسيتوا البنات والله نسيت اسمه، غاب عليه ليلي محمد رسول الله. تو نتذكروا البنات نحكي لكم عليه. الحصيلة البنات لهنا قصيت برج لهنا كما تشوفوا، راي ما نحكي لكمش في البنة في الطراوة البنات، ما نحكي لكمش، شادة روحها ال crème au beurre على الاخر، يعني ما هي شكلي سايلة ولا حاجة. حاجة واحدة بدلت في ال recette في الجناج لهنا، ما عملتلوش اللي حكيت لكم عليه ولا نسيته. خليتها كيكة اما جات بنينة، الشوكولاتة تتقرمش من برا ومن داخل عملت لها زادة طريف جناج هكا مع ال crème، وال crème في عوض باش نعمل pralin تاع بوفريوه عملت pralin تاع كاكاويه، راهو بنين بنين كيما تعرفوا البنات. الكاكاويه قوية برشا في ال goût تاعها، تعطي goût قوي، وراي مع ال beurre شو اسمه مع ال crème au beurre حاجة اخرى، حاجة اخرى. الحصيل البنات تو نصور لكم، ما تحبوا اللي يحبني نعاودها له ولا باش نطيبها له يبعث لي في commentaire، قدرة ربي نعاودوا مع بعضنا ونعملوا جينواز ونعملوا crème au beurre ونعملوا كيفاش نعملوا recette نتاع جينواز بالشوكولاته البنات، خاطر ال recette génoise وال chocolat حاجة اخرى، ماهيش كيما جينواز بالفانيليا، فهمتوا؟ ذوكا الشوكولاتة عملتهم انا بالسيليكون. الحصيل ولا البنات كيما تقول خميسه باش نتكماسوا في الغدا نتاعنا تو. باش نعمل طاجين البنات دجاج، وكنت باش نعمله بالسبناخ، الله غالب عندي ربطه متاع سبناخ نلقاها فزدت فيسع، وليت عملته بالمعدنوس، وباش نعمل معاهم مصلي متاع دجاج. كيما تشوفوا لهنا قليت البطاطا وعملت fromage râpé وعملت قشطه ومعدنوس وعملت التختوخ متاع الدجاج. فما نوع متاع قشطه خرج جديد البنات توا، ماهوش غالي رخيص، يعني 1950 مسعر يعني، فهمتي كيما تشوفوها والبنات ديليس باي ديليس. لا محالة هو في المقاطعة يظهر لي هكا في المقاطعة، هذا ما هو صنع تونسي في بالي صنع تونسي. نورونا البنات حكونا. الحصيل البنات لهنا كملنا الطاجين متاعنا باش نعمل العظم، يظهر لي تكلف لي يا 8 عظمات يا 10 البنات، ولا ما نعرف، في بالي عملت 8 وكملت كعبتين باش يجيني يعني منفش من داخل، ما يجينيش ملكز. الحصيل البنات غبت عليكم شوية في الفيديوهات اللي تعداو، خاطر بالحق morale ي طاح على الاخر من الفيديوهات، ما نعرفش مشكلة مني من الفيديو مش قاعد يوصل للعباد والله ما نعرف. انا تو باش نبدا نصور مانيش باش نركز برشا على l'abonné ولا على الفيديو قديش طلع وقديش جاب vues، مانيش باش نركز كان على الخدمة وكهو وكهو. ماذا بيا نحب القناة متاعي تتفاعل البنات باش هكاك نجم نواصل، فهمتوا؟ اما نحس اليوتيوب جزء من حياتي، ليش؟ لاني وليت كيف نعمل فيديو ونعمل نبدا نصور فيه خاصة بال détails متاعو بتفاصيله ما نعرفش، نحسه كأنه يحكي عليا، يحكي كأني نعمل في كتاب ونكتب فيه، ما نعرفش البنات وليت نحس اللي انتم جزء مني، ما نعرفش والله ما نعرف. وليت كي نحس روحي نعمل فيديو نحس روحي عملت حاجة كبيرة، ورجعت نصور خاطر انا نحب التصوير ونحب الكوزينة ونحب الدار، فهمت؟ انا بيتوتية برشا، بيتوتية برشا برشا برشا. حتى كي باش نخرج باش نمشي لبلاصة نمشي في قضية، فهمتوا؟ اكيد مانيش باش نمشي نوسع بالي ولا كلاش نمل ولا نقلق. والرسول صلى الله عليه وسلم قال ورفعوا عن انفسكم، ساعات كيف نمل نمشي نفرهد روحي شوي، ما فيها باس. تو ما فماش لا تفرهيد لا حتى شيء، تو كان الامتحانات والدار و stress والصغار هكا. ايش باش تعمل؟ هذيك الام بالله، هذيك هو الام، ايش باش تعمل؟ لهنا كملت الطاجين البنات، غلفته papier cuisson وبعديك عملت papier aluminium، خاطر كيما تعرفوا ال papier aluminium ماهوش صحي، نولو نغلفوا اي حاجة باش تعملوها البنات، اعمل papier cuisson قبل الومنيوم، ما تعملوش direct منه للماكله. لهنا البنات المصلي متاعي عملته في الكاسرونه خاطر اسرع لي، باش خاطر عندي ولدي امان الله، ربي ينجحه يا ربي حني وربي ينور له بصيرته، باش في ساعة يكمل باش يتغدى خاطر يمشي نص النهار. وبعديك direct زاد نص نهار و4 يخرجوا خواته وراه direct في ال car. لهنا البنات زاد هذوما قضية شريتهم من الجزائر، محلاهم البنات والله. عجبني الفواح وعجبني الامير هذا، ما زلت ما جربتوش. نحكي على الريحة انا تو، ريحته مش خايبة، قوية برشا، مش خايبة، تفوح الدار يعني، فهمتوا؟ تحسوا ريحه نظافة، ما نعرفش هذا تحس ريحه نظافة بالحق، بنينه، ريحته تهبل تبل فاوحه، ومتاع ريدوات، متاع كواتات، كوفرتات، متاع ملاحف، مخادد، garde-robe، حاجة كيما هكا يفوح. اما الحاجة واحدة اللي لاحظتها اللي هو ما يشدش برشا، يعني même pas يتنح، فهمتوا؟ الفواح هذا غني عن التعريف، الجمل شكون ما يعرفوش، ذيك الفواح متاعنا. وعندك الامير زاد، الامير ريحته حاجة اخرى، خاصة واحد لونه كيما هكا، ال produit من داخل على الكريم هكا، ريحته على عسل كيكاكا، لونه ريحته بنينة. وفما الامير الازرق راهو ريحته بنينة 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 مش normal. وهذا شريته على جال باش يلمع لي ال parterre، قد خاطر قد ما نعمل الفواح جمل ولا غيره نحس ديما ال parterre متاعي اشهب. لا علينا البنات، حبيت نوري لكم وكاهو، واللي جربت منه تحكي لي عليه تقول لي عليه في ال commentaire. وجيتكم bon plan مزيان مزيان البنات. لهنا عندي مدة نفتش لوج على الفلفل هذا البنات باش نعمل به الهريسة العربي. الهريسة العربي اللي تتكل بالخبز البنات، je dis bien تتكل بالخبز، مش نتاع اللي طيبوا بها، هذه هي نعملوها باش ناكلوها بالخبز احنا في الجنوب. راي بنينة البنات ما نحكي لكمش. جيتكم هنا وريت لكم خاطر شوية باش نحطوا في شقاله كبيرة وتو نصور لكم فيديو وحده كيفاش نخدموه، كيفاش نعملوه باش نوصلوا نعملوه فلفل حصيل هروس، نقولوا احنا هروس. انا كملت الطاجين البنات وكملت المصلي وعطيت لولدي يفطر وصورت لكم، وان شاء الله قسمكم في الجنة. وما تنسونيش في البنات في ال commentaire وفي l'abonné وفي ال j'aime باش يوصلكم كل جديد، وان شاء الله قسمكم في الجنة البنات، وربي يخليكم ليا وفي الامان.